ولد شاب راح وي اصدقائه للزيارة. فمن وصلوا للنجف هم يسولفون وياه الكلام مالتهم، قالوا له انت هاي الشغلة ما قدرت تسويها لان يتيم. هسه هم مو قصدهم يجرحونه، بس هو بس هي اجت. انهضم هو. اشر لهم على ضريح امير المؤمنين، قال لهم لا تقلوا لي يتيم وهذا ابوي. الله الله، لا تقلوا لي يتيم وهذا ابوي. الله الله، يما ما حسيت باحساس اليتم، قبل كنت صغير ما اقدر اجيه، بين ليلة وليلة يفقدني بحلم. يا سلام. يمسح براسه عطف واشبق عليه، اي والحنان يفيض والون ينكتم. الله، كل شي كان بكيفه، بس بكيفه كان ابكي يبكي ويبتسم منه ابتسم. الله اكبر. المدرسة رادت ولي امري وبكيت. الله. امه قالت لي البكي مو للزلم، اي روح بس قل لهم على الكرار ابوي وشوف اذا مو كلها صاحت والنعم. الله الله الله. المدرسة رادت الله. ولي امري وبكيت. امه قالت لي البكي مو للزلم، روح بس قل لهم على الكرار ابوي وشوف اذا مو كلها صاحت والنعم. الله. ما اخاف وصورته بالبيت امان. جيبي لي قنعني بالصورة رسم. جميل. اركض باصعب قضية واستغيث وانا يم الصورة تقضي وتنحسب. الله الله. قائد ادخل حضرته برتبة يتيم. جميل. قائد ادخل حضرته برتبة يتيم. برتبة يتيم، انا واخدم بس احس روحا انخدم. الله الله. الهلا الباب الطوسه توصل من نجيب. الله. انشو من الملقى ويزيد العزم. الله الله. مقابل احكي وياه من قد ما قريب، ما احب شباكه لا بجفوفه شي. الله اكبر. مرة. الله اكبر. مرة مرواح المرض طشرني موت. خوش. جفوفه خشنه ورقضت علي تلم، ما بود نخاه من قد ما حنين علم ان ننجرح هو اللي لك. الله الله. ما سأل نفسه الحسب حيدر اخير شلون يتعلى الترابع للنجم. جميل. لا بصيرة ولا بصر بي من يشوف. ما يسولف على الشهامه المو شهم. الله. قلبت نهج البلاغة وعقل طار، شلون ممزوج البلاغة ويا العلم، بروح مكسورة وقلب متروس قيح، شفه يبني وكلها فزعت للهدم. جميل. بطون جوعانة اكل يشبعها كان، اي بس تتعب عقول جوعانة فهم. الله. لا فتى الا علي الصيح السماء. شلون رهمت على المنابر ينشتم. نزور التاريخ مو مال احترام، ابليس ما يرتاح اذا ما يرجم. الله الله. بويا قلوا له علي، بويا قلوا له علي وشوفوا الدلال، ولده يدور عليكم بالاسم. الله. يا علي يا علي القالاها يركض على الصراط، ما نشوف النار وبجفه الختم. الله الله يحفظك. الله الله. جميل الله جدا. يخليك استاذ علي. جميل.